اجي اجي اختي، دايزه دايزه، شوفي معاك هاد المليويات كيجيو معتبرين، ملاوي بالزيتون وكحل والزعتر كيجيو خطيرين. المهم العجينة راها باينة، انا غنوريكم غير الطريقة ديال التوراق. انا خديت تقريبا نفس الكمية ديال ال force والفينو، كتعجني العجينة المسمن عادي وتقرصيهم قرصات صغار القياس اللي بغيتي. هاد الخليط اللي كندير باش كنورق، كندير الفينو مع زويته مع خمارة ديال الحلوة وحده ولا جوج على حساب الكمية اللي غديري، مع واحد معلقه ولا جوج ديال الزبدة الحيوانية. وهذاك الخليط كندير الزيتون كحل كنحيد ليه العظم، من الاحسن تشريو اللي فيه العظم، تشريو داك المقطع بعض المرات كيكون خايب، وتقردوه صغير ولا دوزوه في ال hachoir، تزيدوا عليه واحد جوج معالق ديال الزعتر. بهاد الطريقة كتورقوا المسمن ديالكم عادي، كدهنوا داك الخليط ديال الفينو، تجمعوا الملويه على جوج، وعاد ديروا داك الخليط ديال الزيتون وتجمعوا الملويه بطريقة عادية، تتكملوا الملاوي ديالكم عادي كاملين وعاد كطيبوهم. كيجي واعر ديال كسكروط مع واحد البراد ديال اتاي مغربي. جربوه وما تبخلوش عليا بالتعاليق ديالكم، وديروا لي حركات explore، راه كاينه في 3 نقيطات تحت الفيديو. وشكرا لكم على المتابعة.